توصل الحالة من المستشفى بنجيبها لهون على البراد، بتضلها لثاني يوم يا اما بنفس اليوم. بنشيلها من البراد، بنحطها على المغسل، بنغطي له العوره، بنشلحه ثيابه والكفن اللي عليه، وبنبلش تغسيل فيه. بس بنبلش تغسيل وبننوي لله تعالى طهارة هذا الميت، بنوضيه وبعدين بنرجع بنكفنه. بتاخذ عملية تغسيل نص ساعة وشوي. في مرات بيجينا حالة صعبة، بيكون حادث سيارة يعني بده تقطيب، يعني بدها شو ساعة وشوي كمان قصة تقطيب والتغسيل. كل شيء بغسله، بس بتضايق على الطفل الصغير، يعني اللي عمره سنة، اللي عمره سنتين وبعده خلقان جديد، بس اغسله بختش، انه خلص بحسه انه ابني. انا مشان هيك يعني بغسل قد ما بدك بغسل، لو كان شو ما كان مقطع بشيل. بس اما قصة الولد صغير بعدني لهلا بتضايق منه. وفي بعده نازل بطن امه جديد كمان بغسله، لو لحم شوي لازم يتغسل ويتسمى. سبحان الله، انا اكلت كورونا، قلت بديش انأذي كمان مره، لا تجرأت وغسلت كورونا. اهم شيء تغسيل الميت بالكورونا انك تسكر له تمه، حط له قطن، حتى بدك تزيد الكمامه. ليه؟ مشان ما ينزل دم من تمه وما ينزل شيء دواء، مشان هذا الدواء بخرب البيئه. ما بقول لهم انه غسلت كورونا، مشان عندنا اطفال وعند اولاد ابني ما يخافوا اهله. وانا كيف بدي اشوف الصبي؟ بس انا بكون شو عامل حمايه، يعني بلبس جزان كفوف، بلبس كمامتين، الثياب جهاز 2 مش 1، وبغسل عادي. كل ما بتخلص حالي تشيلها من قلب البراد بده تعقيم. حتى الساحه هون والمغسل كله بتعقم. بهالشغله هي الحمد لله انه ما في اذى بهذا المغسل. هي 3 اشهر إلها وحده لهلا، وما اجوا اخذوها ليخلصوا الاوراق وبعدها بالبراد. بس نحن هاي الشغله ما بنعملها انه يقعد 3 اشهر. ليش بنقولها ان اكرام الميت دفنه؟ لا، ثاني يوم بالضبط لازم ينشالوا. بهالوقت هذا زاد قصه كورونا، ما لازم يضل الميت يوم طلع من المستشفى تغسيل اوام مع الدفن، ما لازم يضل. الشباب كثير بيقولوا لي ايه الله يرزقك، مش كل شيء المصاري، اهم شيء انك تستر على الميت، ما تحكي عليه شيء بس تغسله كمان، انك تستره وتاخذه مشان اكرام الميت دفنه، انه خلص اشتغل لله تعالى وانا لله تعالى ان شاء الله. قبل ما يجيني اولاد وهي بتعرف انه انا بغسل اموات، بس اروح على البيت تبعد عني، تخاف. شو بدها تساوي؟ كل يوم باجي على البيت بكون بغسل الميت، بفوت بتحمم بقعد انا وياها، صارت تتعود. يعني انا اقول لها انه هذا كل شيء لله تعالى، هلا خلص عرفت انه كل شيء لله وتعودت الحمد لله. شو بدي افكر فيه الموت؟ انا كل يوم اذا انا غسلت ابني بايدي وزقت عليه بالجامع ونزلته على القبر بايدي، عارف انه كل انسان بده يموت، وعارف وكل اولاد، ما بس انا بدي اموت، اولادي كمان لو جبتهم انا سبحان الله. بس هو الامانه هون انه يكونوا صالحين. كل ما بغسل بقول لهم يا شباب انه انا بين لحظه ولحظه بموت، طلعوا شو عم بعمل وتعلموا عادي، اكنه ما في شيء. بغسل لا بروح بحلم بالميت ولا شيء، اكنه ما في شيء. وحتى لو غسلت قد ما غسلت، يعني حتى لو بدي يكون مقطع، صدقني بس اروح على البيت اتحمم، بحط الاكل وباكل، بكون جوعان وباكل عادي، ما في شيء يعني انه شيء ضايقني.